من القدرة ديال ادم. حاولوا يتغلبوا عليه شحال من مرة وداروا اللي في جهدهم، ولكن ما كانوش قادين عليه. القرع دبابة بشريه. من بعد ما ربح بلاك ادم المعركه، الناس كانوا فرحانين وعجبهم الحال وكيغوتوا بسميتو. موراها بلاك ادم تحرك من تم. ادريانا دوات مع الفرقة وشرحت لهم باللي بلاك ادم كاع ما شرير، بالعكس هو بطل، وعاودت لهم على التاريخ ديالو كيفاش حرر مدينة كاهنداق شحال هادي. رد عليها كارتر وقال لها باللي بلاك ادم ماشي كيف ما كتصوري، حيت هو ماشي بطل وما عمره غادي يكون بطل، والاسطوره ديالو تعاودت بطريقة مغلوطة. اما بالنسبة للاسطوره الحقيقية هي اللي غادي نسمعوها من دابا شويه. المهم من بعد هاد الهضرة طلبت منهم ادريانا باش يمشيو معاها باش يهضروا مع بلاك ادم بطريقة حبيه وبلا مضاربة. وصلت ادريانا عند ادم وقالت لي بلي في صغري عاودت لي جداتي القصة ديال البطل اللي جا لكاهنداق باش يحرر الشعب ديالها، وهادشي من بعد ما غلب ملك اخشون في معركة طاحنة، ولكن هاد المعركة كاملة كاع ما طراتش، وهادشي كامل وفقا للمعلومات اللي عند جمعية العداله. وانما القصة الحقيقية ما كانش الهدف ديالك هو انك تحرر الشعب ديالها، وانما كان الهدف ديالك هو الانتقام. وعاوتاني غادي نعرفوا علاش.